ما ادري بعد. نروح لعبادي. زين. استريح استريح يا كابتن. لازم انت تستريح، يلا نستريح. صلاة رحمة الله. يلا. يلا استريح استريح، لا ما يصير ما يصير. ما اقعد الا تقعد. شلونك عمر؟ شكو اكو بيها ملعوبة هاي ولا لا؟ لا لا، ما بي. نعم، متأكد؟ والله ما بي. ها. اي والله. لا شنو؟ والله ما شوف بي. جماعة شفتهم شردوا وانا يضحكون شردوا. يضحكون. آه. والله بس يضحكون. يعني ماكو شيء. لا لا، ما الحمد لله والشكر. ماكو شيء. الحمد لله. الغرف مفتوحة، لا لو نكسرها. الغرف مفتوحة لو نكسرها. قلت عليه ان شاء الله خير، واذا ماكو خير شو تسوي؟ لا، ما شلون ماكو خير. نلتقي باللاعب حسين كريم مدقدق خوشي. نشوف فيصل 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 فيصل، احنا على الجو مباشر. شنو انت راح يصير هسه؟ سد الباب سده. شلونك كابتن فيصل؟ شلونك كابتن وحلوب؟ تضحك ما اقدر. شلونك؟ شلونك زين؟ شلونك زين؟ والله اخبارك؟ على الله ماشي. شلون غزلان بادي؟ لا زينين. زينين ها؟ زينين. شو تشوف وضعيتك بالاولمبيك؟ شو نشوف وضعيتي؟ راح بالوادي يشوف وضعيتي غير بحيرة شغلة. لا لا، ايش راح اسوي؟ راح اقعد وانت تدفعني ونقول ننتقل للطابق الثاني. ابو حلول ابو حلول جاب لنا صعبة. ونروح على حمادي، من الطابق الثالث ننتقل للطابق الثاني. حاول حمادي بس يخابر حمادي ونرجع لك. وعيب كلهم طشوا، اللاعبين كلهم طشوا. وين طش؟ ليش يخافون من عندك؟ ما يقدر يواجه. لاعبين اربيل راحوا، لاعبين توك راحوا، لاعبين طلبه راحوا، ايش بقى بالفريق؟ واثنين من الجوية راحوا. اثنين من الجوية، ايش بقى؟ ما ادري ايش اقول لك، يلا نلعب تنس. تنس نلعب؟ اي تنس. يلا الله كريم، نخلص التنس ان شاء الله. خلينا نقوم، شافيت من الاصابه، خلينا نقوم، شافيت من الاصابه. عربي شوية بس كردي. بس كردي؟ كردي زين. ما اعرف كردي، عربي قوة تحكي. والله عربي نعم. وانا اخرس، خلقوني الله اخرس. دور العلاج يلا.